اكسيو جاب هاد la crème هادي لي hydratante، هادي اللي شي حاجة اللي رائعة للوجه واللي مهمة صراحه، زوينة تتهضراتي الوجه 100%. وانا ب l'application باش شفتها اليوم، هادي غير خذوها راه 100%. كنت مزيانه، كنت مقطوعه، اليوم اكسيون جابها بواحد الكمية كبيره. وهاد démaquillant هذا اللي تيجي على هاد الشكل هذا اللي حطوه، هذا اللي صراحة شي حاجة اللي حتى هي زوينة وشي حاجة اللي رائعة رائعة باش تحيدي بها المكياج وما تدير لا ما تخلي لك لا حموريه في الوجه لا حتى حاجه. والثمن ديالها في 2.38 اورو. واليوم حطوا des crèmes هنايا فاكسيو، جابوها وجابوا واحد الكمية كبيره، ولكن كما تشوفوا طاروا بها طاروا بها، لان الثمن ديالها في 2.19 اورو. وهذا اللي حطو فاكسيو صراحة هذه شي حاجة اللي زوينه، تديريها من قبل ما ديري المكياج، تيخلي لك وجهك تيبري، والثمن ديالو حتى هو غزال، 1.79 اورو. والجديد في الاواني، شي حاجة اللي زوينه، شي حاجة اللي رائعه، هاد les assiettes هادو، هاد الطبيصلات اللي على شكل ovale، تيجيو على هاد الشكل هذا فنين. الثمن ديالهم 3.29 اورو. كما حاطين ovale، حاطين حتى ال ronde بحال هكايا داير بحال هاد الشكل هادو، كاينين حتى الصغار، غير دابا ما بقاوش في. والثمن ديالهم 2.99 اورو. وجديد وهما هاد les boîtes هادو اللي تيداروا في le four هكايا، كما كتشوفوا زوينين على هاد الشكل هذا، من الفوق الغلاقه ديالهم بلاستيك ومن التحت du fer بحال شكل الحديد كما كتشوفوا هكايا. صراحة زوينين وما خصكيش تفوتي الحراره، فاش دخلي من الفرن ما تفوتيش الحرارة ديال 230 maximum. والثمن ديالهم 3.99 اورو. والجديد الجديد، محطوطة كمية كبيرة من هاد القراعي هادو اللي تقدري ديريهم في كوزينتك، تستعمليهم لاي حاجه، والاثمنه ديالهم صراحة مناسبه. واليوم جبت لك السيروم اللي غادي ينفعك واللي بواحد الثمن رخيص صراحة وعن تجربه، وانا دايرة من l'application. اليوم جيت نجيب تنوريكم كاع les crèmes اللي كاينين فاكسيو وغنوريهم لكم ب l'application، نوريكم الحوايج اللي مزيانين والحوايج اللي ماشي مزيانين. ودابا نخليكم مع الفيديو. السلام عليكم اعزائي، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحة وعافيه وانتم تشوفوا هذا الفيديو هذا الفيديو اللي رائع رائع رائع. اليوم اختي جيت واحد الاكسيوج ندير فيه واحد الجولة وغنجيبكم معايا كاملين تشوفوا. واليوم قررت باش نوريكم كاع les crèmes صراحة اللي مزيانين و les crèmes اللي ماشي مزيانون، وجبت معايا التليفون الاخر درت فيه l'application باش نوريكم les crèmes اللي تدخل اللي تعطيني l'application 100% و les crèmes اللي تعطيني يعني ما مزيانيش الوجه والشعر. ودابا نخليكم مع الفيديو وما تغفلوش على اختكم واحد like و j'aime و partagez هذا الفيديو لانه يتستاهل باش يتبارطاجي، لانه لي الاستفادة صراحه، لي الاستفاده. وبالنسبة للاخوات اللي بحال دخلوا عندي تقول لهم مرحبا بكم ونتمنى من الله يعجبكم المحتوى. وبالنسبة لدوك التعاليق الزوينين اللي تتكتبوا ليا تنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، والتعاليق السلبيين ça passe كما تنقول ديما معليش. ودابا نخليكم مع الفيديو، ما نبقاش مطولة عليكم. اليوم درت لكم المكياج كما وعدتكم، قلت لكم راه هكا ندير لكم جولة هكا فاكسيون نوريكم فين الحوايج اللي مهمين. اخوات، هادي تديريها قبل ما ديري المكياج، تتخلي لك وجهك تيبري يا اخوات ملي تديري المكياج. سمحوا لي الا قلت اخوات بزاف، لان بعض الاخوات بعض المتتبعات ديالي طلبوا مني باش ما نبقاش نكثر ديك الاخوات، سمحوا لي. هذا هو اش غنقول لكم، des fois تدخل بلا ما نحس. المهم هذا ديروه قبل الماء ما ديري المكياج، هذا راه زوين تيخلي لك وجهك تيبري. هانتوما كما تشوفوا راه الثمن ديالو 1.79، يعني راه ما غاليش الثمن ديالو، الثمن ديالو رخيص. وهذا ال fond de teint هذا راك تبارطاجيتو معكم، هذا اللي من جديد بحال جابوه في اكسيون، تيدير 1.59 في 300 ملم كما تتشوفوا هكا. كما تتشوفوا جابوا BB crème فاكسيون وهاي شوفي هانتوما كما تتشوفوا طاروا بها كيما حطوها طاروا بها. هادي راها زوينة هاد البنات، هاد BB crème كما تعرفوا BB crème راه زوينة la peau، تتhydrater la peau. وهنا في اكسيون هي رخيصه، هي ب2.19 كما تتشوفوا فيها 30 ملم. صراحة فنه هادي اخوات والله. وهاد démaquillant هذا صراحة هذا c'est le meilleur. هذا فاكسيون، خذوا هذا parce que كلشي تيهضر عليه في les réseaux sociaux. صراحة شي حاجة اللي زوينة وعن تجربه مجربه. بنت خالتي هي معايا قالت لي هذا هو اللي تاخدي من اكسيون، هذا راه واعر واعر بزاف. الثمن ديالو كنتوما كما كتشوفوه غير 2.38 €، فيه 500 ملم، 500 ملم. هذا تا هو c'est زويون، راه هاد la marque c'est Garnier démaquillant زويون، ولكن هذا احسن منه، هذا احسن منه. هانتوما كما كتشوفوا راه عندي l'application تنشارجي، تنشوف les articles اللي مزيانين، ما تنحكش ونعطيكم n'importe quoi. هانتوما بحال هذا اللي وريتكم دابا، شوفوا راه 79% excellent. هانتوما كما كتشوفوا راه شي حاجة اللي زويونه، c'est pour ça راني قلت لكم ديروا هذا اللي وريتكم في l'application دابا هو هذا. هذا اللي بحال خرج بحال جابوا لاكسيون وتيقول لك c'est une grande marque hawaïenne pour bronzer la peau، تي bronzer la peau، يعني اللي بغات la peau ديالها تسمر هكايا في la plage. صراحة هذا اللي خرج جديد، ولكن انا بحال درتو في l'application. هانتوما كما تتشوفوا ما مزيانش، فيه غير 15%، يعني ما مزيانش. انا تنصحكم باي حاجة اللي تنعرفها مزيانه تنقولها لكم، اللي تنعرفها مش تنمي راه ما تنقولهاش لكم. هانتوما كما تتشوفوا l'application. وهاد الزيوت هادو اللي في اكسيو، هادو اللي تنبارطاجيهم معكم ديما صراحة في les vidéos ديالي، هادو راهم في l'application 100%، هادو غير خذوهم على حسابي. هادو اللي الثمن ديالهم رخيص 2.79 €. انا اليوم راه قلت غنبارطاجي معاكم حيت كاع الحوايج اللي مزيانين في اكسيو، وغنوريكم l'application باش تعرفوا ليا راني ما تنكذبش. l'application هي اللي تعطيني واش 100% 79%، هادو اللي خذوهم راه 100%. انا غنوريكم l'application. ها انتم كما تشوفوا، شوفوا l'application شنو عطا 100% في هاد الزيوت هادو، ماشي غير زيت الجوجوبا، زيت اللوز، زيت الجوجوبا، زيت الخروع، كلهم عطاتني 100% l'application. هانتوما كما تشوفوا، يعني البنات اللي خذوهم راه هادو راهم 100% شي حاجة اللي زويونه. وهاد اللي démaquillant حتى هو يا اللي على هاد الشكل هذا، وقتها ديال شوية صراحة دوره داير 1.29 €. هاواي هذا حتى هوايا راه عطاتني l'application 100% فيه 100%. هذا غير خذو راه زويون الصراحة. كما قلت لكم ما بقيتش نبارطاجي معكم n'importe quoi، اليوم قررت باش نبارطاجي معكم غير الحوايج اللي زوينين، ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم. وبارطاجيو يا اخوات، بارطاجيو لان راه للاستفادة، راه ما فيش شي حاجة خايبة، للاستفادة. بارطاجيو باش كاع الاخوات كلهم، واخا قلت الاخوات بزاف سمحوا لي، يعرفوا الحوايج الزينين من الحوايج اللي ماشي زوينين فاكسيون. وهذا ما تنصحكمش به، هذا ما تنصحكمش به، واخا راه داير واحد الضجة في les réseaux sociaux، ما تنصحكمش به لان ماشي شي حاجة اللي 100%. وكما تيقولوا ما على الرسول الا البلاغ، انا عرفتو ماشي 100% وانا قلتها لكم، وكل وحده وشنو الاختيار تيبقى لكم، كما تنقول الاختيار تيبقى لكم. وهاد الجال هذا على هاد الشكل هذا كما تتشوفوا معكم ديال l'aloe vera هكايا، هذا صراحة هو زويون. هذا تديريه الشعر وتقدري ديريه حتى la peau. هو دابا نوريكم في l'application شحال في كما تتشوفوا هكايا 93 على 100. هانتوما صراحة شي حاجة زوينة وعن تجربه، déjà جربات بنتي شحال هذا وهي تجربوا تديروا زعما ما دار حتى شي حاجة، هي تديروا الشعر ما يدار حتى شي حاجة خايبة، والثمن ديالو غير 2.12 €. وهاد la crème هادي الصراحة راها ما تتكونش في اكسيون، اليوم لقيتها محطوطة بكمية كبيرة كما تتشوفوا، ها هي، والثمن ديالها غير 3.25 €، 3.25 €. صراحة هادي راها elle est bien 100%. نوريكم البنات هانتوما 100%. هانتوما كما تتشوفوا ها هي 100%. هادي غير خذوها، هادي excellente هادي، واللي مهتمة تجي دار لاكسيون تاخذها راه حطوها بكمية كبيرة. وهاد اكسيون هذا اللي تنفيلمي فيه راه اكسيون ديال بوزال، واليوم راه السبت، اليوم راه السبت، يعني اللي مهتمة بها تاخذها دير لاكسيون، هي محطوطة بكمية كبيرة. وهذا السيروم هذا ديال الوجه اللي فيه les vitamines C كما تشوفوا ها هويا، هذا حتى هو راه مزيان، خرجت ليا في l'application فيه 86 على 100. هذا راه مزيان اللي مهتم بتجي تاخذو، واخا راه طالو به ما بقاش بزاف منه ها هو. وهذا الخضرة هذا راه ما مزيانش. ودابا يا اخوات جيت عند الاواني، من كل فن طرف. هانتوما اختي هادو اللي كانوا سولوني عليهم ها هما باقا محطوطة، رجعوا حطوا منهم كمية كبيرة، كانوا حتى ما بقاوش صراحه. كاين بال rose، كاين بالزرق، كاين بال vert، كاين بلا داك le bleu foncé، الزرق لي foncé، صراحة زويونين هادو. وكاين le retour ديال هاد les carafes هذا على هاد الشكل هذا، هادو رجعوهم، كانوا جابوهم كمية كبيرة فاكسيون وما بقاوش جابوهم، هما اللي مهتمة وبغات هاد ال style هذا وما رجعوا جابوه. صراحة الزجاج ديالو واعر، ما نقولكش الزجاج ديالو، يعني الزجاج ديالو costaud، شي حاجة اللي ما تهرش لك facile. الثمن ديالو 3.29، تيهز ايترو.2 كما تتشوفوا، والبخاريه وتتغطى بحال هكايا. هذا زويون هكايا، ديري فيه الجي، ديري في الثلاجة، زويون. ورجعوا جابوا حطوا كمية كبيرة من هادو ديال العصائر بحال هكايا. هاد الفريزه اختي حطوا منها كمية كبيرة بالاناناس، راني ما لقيتهاش كاينه، غير هادي ديال ال fraise بحال هكايا. والجديد وهو هادو، صراحة الجاج ديالهم زويون قاس، يعني شحال جاج غليظ وفي الغطايه هكا ديال ال bois هذا، ديري فيها اي حاجة تتبركي، ما تدخلش من السويت، ما تدخلش من. الصراحة هادو زويونين. الثمن ديالهم هو 1.59، فيهم 650 ملم، تقدري ديري فيهم حتى العطريه هادو، واخا ديري la photo ديال les pâtes بحال هكايا، تقدري ديري فيهم حتى العطريه، ما يدخلش ليها الهواء كاع، هادو فنين. وهاد الطبيصلات هادو اللي تا هما من الجديد اللي جابوهم حطهم فاكسيو، صراحة شي حاجة زوينة تبريزونتي فيهم اي حاجه. عجبوني بالبيض بحال هكايا، البيض الشريف، كاين هاد ال style هذا هكا، وكاين حتى هاد ال style هذا بحال هاد الشكل هذايا. هادو راه كاينين حتى الصغار ديالهم، اللي انا اليوم ما لقيتهمش الصراحه، مرة زويونين هادو الاخوات. كما كتشوفوا الابيض ديما تيكون بزاف زويونين. الثمن ديالهم هو 2.99، 27 سنتيمتر بهذا الشكل هذا اللي داير. وهذا الشكل هذا اللي هكايا بحال شكل ovale هكايا، هذا حتى هو 3.29. وهادو حتى هما رجعوا جابوهم، غير هو ما لقيتش le doré. هادو انا خديت منهم صراحة بزاف بزاف، دابا نبارطاجيهم معاكم في الدار عندي وتشوفوهم. تندير فيهم كلشي، تندير فيهم les pâtes، تندير فيهم les épices، ملي تنجيب هكا بكثرة من البلاد كما تنقولوا. صراحة هادو فني، الجاج ديالهم زويون والثمن ديالهم رخيص، هانتوما رخي 1.99 صراحة. هادو وجابوهم حطوهم كمية كبيرة، صراحة هادو واعرين، انا راه شريت منهم كمية كبيرة صافي ندير فيهم كلشي. وهاد الكبيرة كما قلت لكم هكايا، هادي تتهز حتى 5 يطرو، هاهي حتى 5 يطرو، الثمن ديالها 6.95. هي اللي مهتمة وبغات بحال هاد الشكل هذا، هنا في هاد اكسيو راه محطوطة كمية كبيرة منهم. وهاد les plateaux هكايا على هاد الشكل هذا ديال الكاطو، هاد les moules هكا، صراحة هادو زويونين، عجبوني هادو، لان تديري فيهم الكاطو بحال هكايا، surtout ال gâteau اللي في الثلاجة اللي تيكون خفيف في la crème pâtissière هكايا، c'est facile تتحلي كما تتشوفوا هادي، c'est facile تيبقى لك الكاطو في هاد le plateau هكايا. صراحة زويون هذا اللي جابو فاكسيون، والثمن ديالو 7.95، فيه 28 على 18 على 7. هادو والله الا زويونين هادو تيسهلوا عليك القضية، صراحة زويونين. هاد les boîtes هادو راه تيدخلوا للفران، هادو ما تيتحرقوا ما تيذوبوا ما والو، واخا تشوفوهم ديال البلاستيك وكايا. كاين بهاد اللون هذا ها، وكاين حتى هاد اللون هذا كما كتشوفوا، وغنوريكم ها هي maximum بالحرارة خص تكون 230 درجه فاش تدخليهم هكايا، تدخليهم للفران راه ما تيتحرقوا ما حتى حاجة. هادو صراحة حتى هما عمليين صراحة، زوينين يكونوا عندك في الكوزينة بحال هكايا. هانتوما 3.99 فيهم 27 على 18. واللي ما تلقاهم حطوا هاد الكويسات هادو اللي زويونين على هاد الشكل هذا، هادو اختي تستعمليهم لاي حاجة، اتاي، العصير، اي حاجة. كما تتشوفوا فيهم ستة الكيسان، الثمن ديالهم 1.98، وكل كاس تيهز 210 مليمتر. هانتوما ذكية تجي على هاد الشكل هذا، ومحطوطه كمية كبيرة منهم. وهادو اختي راه بارطاجيتهم معاكم في واحد الفيديو، صراحة ما خلاوش لي العقل، صراحة هادو فنين هادو اختي. ديري واحد الكوكتيل هكايا ولا واحد العصير منعش، وشدي كويس بحال هكا بال taille ديالو وريحي لي نفسك اختي، صراحة فنين هادو، صراحة عجبوني. بارطاجيتهم معاكم déjà في واحد الفيديو ديال التخفيضات ديال اكسيون. ورجعت بارطاجيتهم معكم. دابا حاطين بزاف كما قلت لكم، بزاف ديال الكويسات ديال les cocktails هكايا ديال العصائر، والثمن ديالهم اثمنه زوينة ماشي اثمنه غالية. وبالنسبة لواحد المتتبعه ديالي اللي طلبات مني باش ندير لها فيديو على la sauce حلالي في اكسيون، او اختي انا جيت ليهم وغندير لكم فيديو عليهم، غنوريهم لكم وغندير l'application ونشوفهم واش مزيانين ولا ماشي مزيانين، وغادي نقول لكم. واولهم وهو هاد الملحة هادي اللي راه تحط في اكسيون وتطير. انا براسي لقيت ثلاثة، خديتهم بثلاثة. صراحة هذه صحية، لان هذيك الملحة الاخرى اللي تم ناخذ صراحة راه مضرة. انا تم طيب بالملحه الاخرى ماشي ما تنطيبش، ولكن هي ما لقيتش هذه صراحة، الا ما لقيتهاش. وفي les autres magasins غالية، هنا فاكسيون راها رخيصة ما غالياش. هانتوما كما تشوفوا 0.98، وفيها هانتوما كما تشوفوا فيها 390 غرام. la sauce حلال هو هذا كما تشوفوا، هذا c'est sauce حلال، هذا كما تشوفوا صوص بالثومه، مصايب بالثومه، صوص حلال. ولكن في l'application toute façon كاع les sauces راه ما مزيانينش للصحة. في l'application راه تعطيني كلهم ما مزيانينش للصحه، ولكن راكم عارفينهم كلهم ما مزيانينش للصحة بلا ما نبقى نشرح لكم. هذا صوص حلال هانتوما الثمن ديالو 2.39. وهاد الصوص مايونيز هذا تا هوايا راه حنان كما تتشوفوا هكايا، نوريكم القرعة ديالو تتجي على هاد الشكل هذا، ها هي. هذا تا هو حلال، ها هو كما تشوفوا مكتوبة الجي فيه، هذا تا هو حلال. وهذا تا هو حلال، هذا على salade صراحة فيه واحد le goût زوين وواحد المذاق رائع اللي فيه فاش ديريه مع شلاضه، ولكن راه تيبقى ما مزيانش للصحة. ومرة مرة نعطيو plaisir ريوسنا، مرة ندوقوه ماشي ديما. وهذا تا هو حلال، ها هو حتى هذا راه حلال، والثمن ديالو 2.39. هانتوما كما تتشوفوا هذا مصوب بالحار والبصله، وهذا تا هو حلال. هذا المذاق ديالو رائع، هذا صراحة المذاق ديالو غزال، تا هو غير 2.49. هادو كاع اللي وريتكم فيهم 500 ملم. صراحة هنايا la sauce حلال هنايا في اكسيون راهم الاثمنه ديالهم مناسبة ما غالياش. وهذا كما تتشوفوا هذا jambon fumé، هذا راه حلال، هذا كما تتشوفوا راه حلال، ولكن راه ما مزيانش للصحة صراحة، ما مزيانش للصحة كما تشوفوا ها هو ما مزيانش. هي الحلال مكتوبة فيه، ها هي مكتوبة، نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوها، ها هي حلال، ولكن راه ماشي مزيان للصحة. ودابا وصلت عند نهاية الفيديو، نتمنى من الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، واللي عندها شي سؤال تكتبوا لي في les commentaires وغنجاوبكم كاع على les commentaires كاملين ديالكم، واخا ما تنجاوبش des fois بزاف، راه فاش تنجلس في العشية تنجاوبكم في النهار، يعني ما تخليش تنغفلي ولا شي، في النهار وتنجاوبكم. ودابا بالسلامة عليكم على prochaine vidéo ان شاء الله.